اللهم صل على النبي. نعجاتي هواي، خليني ادعي رب العالمين بلكي الله يبارك بيهن. يا رب بارك لنعجاتي يا رب. انا ادري هن فلوسهن حرام، بس بارك لي بيهن وكثرهن يا رب. بويا هلا ما تنسد نعجات. يلا ما يخالف، يمكن هذا اختبار من الله. خلنا ندعي مرة ثانية بلكي الله يبارك. يا رب يبارك لي بنعجاتي يا رب. يا رب هذنيك فدوة إلك راحن، بس أريدك تبارك لي بهذني يا رب. أنا أخوك أشو ماتن حتى هذني. يلا بقى واحد وبيه الخير كله، خلنا ندعي رب العالمين بلكي يبارك بيه ويزيدهن يا ربي. هذا الواحد تبارك بيه يا رب. بويه بويه أشو حتى هذا مات. يلا هو مال حرام شلون يبارك بيه. وما بقى بس طمي واحد ومريض، وقعد صاحبنا ضايج كله. ما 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 ما. وخر منا لا أحمسك بدعاء أصمت بي دين دينك.